مرحبا بذات حياة فيهم، مرحبا بكم. التظاهرة هذه تمثل ما هو رالي تونس، هذه الرابعة مرة تقوم بها الجامعة التونسية للرياضات الجوية والأنشطة التابعة. عملنا ما عملناوش بحكم الكوفيد، السنة إن شاء الله قمنا بالتنظيم نتاعو وإن شاء الله تعدى في ظروف طيبة وليقة. Sommes contents d'être là parce qu'on a un accueil qui est fabuleux depuis qu'on est en Tunisie. On découvre des tas d'endroits par les airs, on atterrit, on a un accueil qui est chaleureux. C'est le grand plaisir d'être en Tunisie pour nous. هو هذا الحقيقة نحب نشكر الساعة أولا المنظمين هذوما الساعة اللي دعونا وحطوا التظاهر هذه دعونا لها، ثم هذه تدخل في تنشيط المدينة من جميع النواحي، أما الناحية الثقافية والرياضية وحتى الترفيهية هذه، وإحنا حضورنا هنا باش نشجعوا التظاهرات هذه وماذا بينا تتكاثر. أول مرة نشوف حاجة هكا قدامي، معناها سي امبرسيونون، وقاعدين نستناو معناها باش نشوفوا لي زافيون باش وقتاش باش يطلعوا وكل شيء. جو تروف كو سي تري بيان في، وكي تصير حاجه لهنا معناها قريبه لنا نفرحوا برشا. ديجا فما معناها دار شباب ومدوبيه الشباب والرياضه حبوا يلموا دي جون من دار شباب ويجيبوهم معناها باش يطلعوا هما يشوفوا. اختاروا هكا كعبيت باهين هكا ناشين وكل شيء باش يجربوا ويشوفوا باش يعملوا دوره كل شيء. عجبتني الفازه معناها كوم انيسياتيف، عجبتني على الاخر. Alors c'est quelque chose d'assez spécial pour nous sur l'accueil, tout ça, sur les pistes qui sont toujours différentes. On passe de la très grande piste à la toute petite piste en sable, mais à chaque fois ce qu'on retient c'est l'accueil des gens. On est accueillis vraiment à bras ouverts à chaque piste qu'on a fait, et c'est vrai qu'on n'a qu'une seule envie, c'est de revenir l'année prochaine avec encore plus de machines pour pouvoir faire voler plus d'enfants. Okay. Et voilà. Et un grand merci à Radio Head FM pour l'accueil et le sourire et la communication. حاجة جميلة جدا جدا الحقيقة، واني الحقيقة نعرف منهم شخص صديقي، واحد من المهندسين اللي يصنعوا الطيارات، من اصدقائي يعتبر، معناها فهمتني، مش من اليوم، عندي برشا نعرفوا اصحابي وياه، وممكن حضرت معه حتى كي اول طيارة ورقية يصنع فيها، فهمت؟ فخر لتونس طبعا شوف احنا الكفاءات اللي عندنا راهو من احسن الكفاءات موجوده في العالم، راهو مش نحكيو في العالم العربي، راهو في العالم، راهو الكفاءات نتاعنا قاعدين يخطفوا فيهم من المطار بصراحه، فهمت؟ لذلك كل كما نقول كل مسؤول من جهته يحاول يوفر اللازم للناس هذه المبدعين هذوما بالحق، راهو المهندسين والتكنيسيان، ورانا قادرين باش نقدموا اكثر للبلاد ان شاء الله.